السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نبداو الفورماسيون ديالنا بشكل اللي هو تطبيقي من خلال هذا الفيديو الثاني. اذا ملي فاش كنفتحوا الفيشي اكسل ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا. فكنجيو وكنضغطوا هنايا على نوفو كلاسور بحال ما هكا. فكيعطينا هذه هي الواجهة ديال الاكسل، وهنايا فاش كنخدموا جميع الامور ديالنا اللي غادي نشوفوا ان شاء الله. دونك بالنسبة للفيشي أو لواحد الكلاسور إكسل، فكنلقاو فيه أنه فيه مجموعة ديال الأمور اللي ومجموعة ديال الأدوات كما شفنا في الوورد أو في الفورماسيون ديال الباوربوينت. فكذلك بالنسبة للإكسل غادي نتعرفوا إن شاء الله على كل مجموعة، وغادي نشوفوا الأدوات ديالهم والدور ديال كل وحدة فيهم. دونك كيكون عندنا لاكوي، انسيرسيون، لا ميزون باج، لي فورمول، لي دوني ريفيزيون اكسيتيرا. دونك مجموعة ديال الأدوات. وكيكون عندنا لي جروب، بحال هنا جروب بوليس اللي كيكونوا فيه الامور المتعلقين بالكتابه. هنا الينيومون، لي نومبر. دونك غادي نشوفوا هاد الامور كلهم ان شاء الله. بالنسبه للكلاسور اكسل فهو كيتقسم عندنا ل يعني لي كولون. هنايا هادو هما اللي كيتسموا لي كولون، يعني كولون A B C D اكسيتيرا، وكيبقاو غاديين. وعندنا لي لين اللي هما هادو، يعني لا لين الاولاني الثاني الثالث، وكنبقاو يعني بهذا الشكل هذا. والتقاطع ما بين لي كولون وما بين لي لين هو اللي كيتسمى سيلول، يعني هاد هي اللي كتسمى سيلول. مثلا هذه هي اللي كتسمى السيلول. والاسم ديال هذه كيكون دائما، يعني خاصنا نعرفوا هاد المعلومه هذه من الاول، انه يعني هاد السيلول هذه الاسم ديالها سي 3. ومناش جابت هاد سي 3؟ يعني التقاطع ما بين لي كولون وما بين لي لين سي 3. مثلا هاد السيلول هذه غادي تكون اف 7، وهنايا فاش كنلقاو يعني الاسم ديالها بالضبط اف 7. بالنسبة هذه كمعلومة، واش الفيشي اكسل يعني واش عنده واحد لا ليميت ولا لا؟ يعني الا بقينا غاديين واش غادي نكملوا هاد لي كولون ولا لا؟ فطبيعة الحال غادي كيكملوا، لكن كيكملوا في واحد العدد اللي هو كبير بزاف. بالنسبة لي كولون فيعني لا ليميت ديالهم بالنسبة يعني الاكسل 2013 فهو 2 أس 14، يعني 16384. وبالنسبة للين هنايا إلا بقينا كنهودو يعني أقصى، يعني السيلول الأخيرة اللي غادي نوصلوا ليها، فغادي نوصلوا من بعد يعني واحد العدد اللي هو 2 أس 20، اللي كتساوي اللي هي 1,048,576. دونك هذه كمعلومة باش نعرفوا واش ليكسيل يعني واش عنده واحد لا ليميت ولا لا. وهاد يعني هاد العدد الكبير هذا بالنسبة لواحد الفاي. فمن هنايا عاوتاني يعني كنزيدو يعني واحد الفاي وحده اخرى. دونك ليكسيل هو واحد الاداة اللي هي يعني كما كنقولوا قويه بزاف، واللي غادي كتمكننا اننا ندخلوا ليها واحد المجموعه كبيره من لي زانفورماسيون. دونك نبداو بالنسبه نتعرفوا على المزايا ديال الاكسل. مثلا في هاد السيلول دي واحد، الا كتبنا فيها واحد بحال ما هكا، وكنجيو لهنايا لتحت، يعني هنايا لتحت الجنب كاين واحد المربع صغيور، وغادي نضغطوا عليه ونجيبو مثلا حتى لهنايا. كنلاحظوا على انه كيعاود ليا هاد واحد في جميع لي سيلول اللي كاينين لتحت. نمشيو للسيلول الثانيه، مثلا غادي نديرو مثلا نديرو 3، وفي السيلول بي 2 نديرو 5. ودابا غادي نسيليكسيوني السيلول اللي هي بي 1 مع السيلول بي 2، ونجي لهاد المربع هذا اللي لتحت، وغندير بحال ما هكا. غادي نلاحظ على انه الاكسل كيكالكولي من خلال داك الفرق اللي ما بين 3 و 5، يعني جوج، يعني 3 زائد جوج هي 5. فاش درنا ديبليكي هكا،
يعني لاحظنا انه من بعد 5 عطانا 7، يعني الفرق ديال جوج، وزاد عاوتاني جوج هي 9 اكسيتيرا. دونك وكيبقى هكا. مثلا ناخدو مثال اخر، ناخدو مثلا 10 وفي السيلول اللي من بعد نديرو 20. غنسيليكسيونيو لي سيلول بجوج، وغادي نديرو، غادي نجيو لهاد المربع هذا الصغير لتحت، يعني كنشدوه وكنبقاو هابطين لاي بلاصه حنا باغيين. نبقاو مثلا هنايا في 15، كنلاحظوا على انه حسب ليا 10 20 30 40 50 اكسيتيرا. دونك كيبقى على حسب داك الانترفال اللي كاين ما بين 10 و 20. وكذلك يعني نديرو واحد العدد، مثلا نديرو هنايا 100، وهنايا نديرو مثلا 90. فاش غادي نسيليكسيوني دابا هكا، يعني غيبقى دابا خاصو يجيني يعني بالطريقه اللي هو يعني واحد العدد اللي كما كنقول تنازلي، يعني خاصو يعطيني 80 70 اكسيتيرا. دونك هنايا نديرو بحال ما هكا، كنلاحظوا على انه عطاني 90 80 70 60، وصل صفر، دار ناقص 10 ناقص 20 اكسيتيرا. دونك هنا كيسهل عليا انني فاش كنبغي نكتب واحد الامر معين اكثر من هكا، مثلا باغي نشوف واحد الخاصيه، الا بغيت نحسب مثلا في هاد السيلول هادي انه تعطيني 10 زائد 100، غادي نكليكي هنايا، يعني كنسيليكسيونيها وكندير تساوي، نمشي لهاد السيلول هادي اللي هي سي واحد، وندير زائد دي واحد، وندير اونطري. فهنايا حسبات ليا 10 زائد 100. ودائما العلاقة اللي كتكون كتطبق في واحد السيلول فهي كتكتب هنايا، هي او ان هنايا كتساوي سي ان زائد دي ان، سي ان زائد دي ان. وفاش غادي نجي دابا وغادي يعني كما درت من قبل من هذا المربع الصغير اللي هنايا لتحت، غادي نلاحظ على انه عطاني 110 فيهم كلهم، حيت 90 زائد 20 كتساوي 110، 80 زائد 30 كتساوي 110. ناخدو واحد مثال اخر باش يبان لينا اكثر. نديرو مثلا 25 ونديرو 27 بحال ما هكا. هنايا نديرو 10 20، سيليكسيونيو هادو بجوج بحال ما هكا. نديرو هاد اي واحد كتساوي جي واحد زائد اش واحد اللي كتساوي 35. غندير دوبليكي هكا، غنلاحظ على انه حسب ليا 27 زائد 20 هي 47، 29 زائد 30 هي 59، وكيبقى غادي. يعني هنا كيسهل عليا. او لا ممكن انني ندير مثلا الضرب، مثلا باغي ندير 25 مضروبه في 10 ويحسب ليا هاد الامور كلهم. غادي ندير ايكال، دائما كندير تساوي فاش كنبغي نحسب. ندير جي 1 فوا يعني مضروبه في اش واحد اللي كتساوي 250. دابا كيحسب ليا هادو. الا درت هنايا دوبليكي بحال بهذا الشكل هذا، كنلاحظ على انه حسب ليا 27 مضروبه في 20 اللي كتعطيني 45، وكيبقى غادي بهذه الطريقه هذه. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا انه ليكسيل كيسهل عليا لي كالكول. ناخذ مثال واحد اخر، نفترض انني باغي هاد الارقام هادو كلهم انني نزيدهم واحد العدد معين، نزيدهم مثلا واحد العدد اللي هو 50 على سبيل المثال. يعني باغي ندير 25 زائد 50، وندير 27 زائد 50، 29 زائد 50. يعني باغي نحسبها هنايا، غادي ندير تساوي، وغادي ندير 50 زائد 25 اللي كتعطيني 75. لكن إلا درت بحال ما هكا غنلاحظ على انه ما حسبش ليا. يعني هنايا عطاني 27 من بعد عطاني 29، يعني ما حسبش بالطريقه اللي انا باغي. دونك شنو كندير؟ غادي نجي نرجع
باش انا اللي كنقول ليه يعني تعاود تحسب بالطريقه اللي انا باغي. فهاد يعني هنايا سواء كنسيليكسيونيو كنمشيو كنموديفيو هاد العلاقه هادي او لا كنكليكيو دو فوا بهذا الشكل هذا. وباش نحدد ليه انه يفيكسي ليا هاد اف 1 يعني تبقى محدده، سواء كندير اف 3 وكيعطيني هاد الدولار هذا، يعني الرمز ديال الدولار في الاول ديال اف والرمز ديال الدولار من بعد اف، وكندير اونطري. دابا غادي نسيليكسيوني ونعاود، غادي نلاحظ على انه التغيرات انه عندي 25 زائد 50 كتعطيني 75، 27 زائد 50 تعطيني 77، 29 زائد 50 كتعطيني 79 اكسيتيرا. نتأكدوا من آخر وحدة يعني 53 هنايا زائد 50 اللي غادي تعطيني 103. دونك قلنا ليكسيل أنه يحسب لنا أنه هاد المجموعة ديال الأرقام كلهم يزيدهم هذا الرقم هذا اللي هو 50، واستعملنا هاد الأداة هذه اللي هي F اللي هي عفوا يعني الدولار، يعني الرمز ديال الدولار. يعني يعني سواء غادي تكتبها من الكلافي من اف 3 كتكتب ديريكتومون، او لا ممكن تكتبها يعني على حسب الكلافي اللي عندك، يعني في الغالب كتكون حدا اونطري. فاش كنبغيو نزيدو دي كولون جداد فممكن اننا كنكليكيو هنايا وكنبقاو يعني من خلال الكلافي يعني بالسهم كنبقاو نزيدو الجهه ديال اليمين، وبهكا كيبقاو يتزادونا يعني دي كولون جداد. بالنسبه عاوتاني يعني الاكسل ممكن انني نكتب لاندي بحال ما هكا، وغادي نجي لهنايا ونبقى يعني جار لتحت. كنلاحظ على انه ديريكتومون هو كيكتب ليا لاندي ماردي ميركودي اكسيتيرا كيكتبهم. يعني ليكسيل عنده فيه خواص اللي كيعرف يعني كتبت لاندي وعرف بانه اسم ديال النهار، وبهكا طبقها على يعني على لي سيلول اللي جايين من بعد ان واحد. بالنسبه كذلك الى كتبت مثلا الاشهر ندير جانفي، ندير لا ميم شوز بحال ما هكا، كنلقاه على انه غادي يكتب ليا جانفي فيفري مارس، يعني تعرف على الاشهر. مثلا بالنسبه للساعه نديرو مثلا 10 و 15 دقيقه، يعني ندير 10 دو بوين 15 دقيقه. الى جيت لهنايا درت بحال ما هكا غادي يعطيني 11 ربع 12 ربع 1 اكسيتيرا. دونك كيعرف على انها الساعه. بالنسبه نديرو مثلا باغي واحد لانتيرفال ديال السوايع، مثلا ندير 9 ونص يعني 39 دقيقه، وندير من بعد مثلا 10، يعني نبقى غادي بواحد لانتيرفال ديال 30 مينوت. نسيليكسيونيهم بجوج، نجي المربع اللي لتحت وندير بحال ما هكا. غنلاحظ على انه كيحسب ليا هنا 9 ونص 10 ونص 9 ونص 10 10 ونص 11. دونك هكا كيمشي بواحد الانترفال ديال نص ساعه. كذلك بالنسبه للسنوات ندير مثلا واحد، يعني واحد في مثلا في الشهر واحد، وندير مثلا 2000 و اي حاجه 2010 مثلا بحال ما هكا. الا درت هاد الطريقه هادي كنلاحظ على انه كيحسب ليا يعني داز 2 3 في الشهر واحد، و يعني وصلنا دابا 15 في الشهر واحد. نحاولوا اننا نبقاو هابطين نشوف واش غادي يدوز لينا للشهر 2، وكتلاحظ على انه وصل لنا 14 في الشهر 2 وكيبقى غادي، يعني ماش غادي نكمل غنوصلو مثلا 31 في الشهر 12 2010 غادي يدوز عاوتاني لواحد 2011. دونك ليكسيل بهكا كيساعدنا بحال يعني بحال هاد الادوات هادو، بلاصه ما نبقاو نكتبو حنايا هاد لي دات هادو فهو ديريكتومون كيكتبوهم. وبالنسبه كذلك لي كولور، مثلا هاد
هاد السيلول هادي بغيت نلونها مثلا بالصفر، والثانيه مثلا نلونها بواحد اللون اخر اللي هو مثلا الاحمر، وباغي نبقى نعاود هادي، يعني هنا يكون عاوتاني الصفر هنايا الاحمر. دونك نسيليكسيوني هادو بجوج وندير بحال ما هكا، وغادي نلاحظ على انه يعني كيعاود ليا نفس الالوان بالطريقه ديال الصفر ومن بعد الاحمر. ناخدو مثال اخر، الوان اخرين، ناخدو مثلا هاد اللون هذا، وهادي ناخدو فيها لون اخر مثلا هاد اللون، ونشوفو مثلا الى كتبن هنايا مثلا واحد، وهنايا مثلا جوج. فاش غادي نجي وغادي نسيليكسيوني بحال ما هكا، غادي نلاحظ على انه يعني يعني دار ليا يعني بالنسبه للالوان يعني خداهم بالتتابع اللي عنده، وكذلك بالنسبه لسميتو يعني الارقام. لكن افترضوا انني باغي فقط يتعاودوا عندي الالوان، فغادي نعاود العمليه، يعني من قبل درت انيولي ودابا عاودت العمليه، وهنايا كيكون عندي واحد المربع هنا صغير، كنجي كنكليك يعني فاش كنجي كنحط لا السوغي فوقو كيبان لي واحد الفلير صغير، وندير انني مثلا باغي الالوان فقط اللي يتعاودوا، ما باغيش الارقام، باغي مثلا هاد السيلول الاولى هي اللي تسمى واحد وهادي جوج وهادو يبقاو يعني خاويين. غادي نجي لسميتو لهنايا وكندير نو ريكوبي كو لا ميزون فورم. غادي تلاحظوا على انه هنايا يعني ما عاودش الارقام، فقط الالوان اللي عاود. اولا ممكن ندير هكا، باغي مثلا يعاود الارقام ولكن الالوان ما يعاودوهمش، دونك غندير هنا recopier les valeurs sans la mise en forme. غادي تلاحظوا هنا على انه يعني عاود الارقام بهاد الانترفال ديال واحد، يعني واحد جوج ثلاثة كاين الفرق ديال واحد، وبالنسبة للألوان يعني ما خداهمش. دونك دائما فاش انني كندير هاد العملية هادي نحاول انني نشوف هنايا واش باغي تا لا ميزون فورم يعني يعاود يغوكوبيها او لا، او لا فقط مثلا لي فالور اللي كاينين هما اللي يطبق عليهم العمليه، وبالنسبه لا ميزون فورم لا. دونك كان هذا الدرس الاول بالنسبه للاكسل، تعرفنا فيه على هاد الطريقه، يعني هذه كبدايه الاكسل، انني باش كمدخل الاكسل نعرفوا انه واحد يعني نقدر نقولوا انه واحد البرنامج اللي هو قوي بزاف وفيه مجموعه ديال الخواص، ونقدر نقولوا انه فيه واحد النوع ديال الذكاء. دونك بهكا غادي نكونوا كملنا الفيديو الاول ديالنا، وان شاء الله في الفيديو الثاني نشوفوا امور اخرين. دونك ما تنساوش انكم تخليوا لي ارائكم وتعليقاتكم في الديسكريبسيون. شكرا لكم.